منهم جوز الهند، رح نحط ربع كوب. فينا نسخن جوز الهند لو كان شوية ماسك. بعدين رح نحط ربع كوب زيت زيتون، وبعدين ربع كوب جل الصبار. وبنقلبهم مع بعض لحتى يكونوا متماسكين كتير مع بعض. بعدين بنضيف آخر شي أكسيد الزنك. وبنقلب كتير منيح.